بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وهب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تسون به وجوهنا عن التعرض لأحد من خلقك، واجعل لنا اللهم إليه طريقا سهلا من غير تعب ولا نصب ولا منة ولا تبعة، وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعند من كان، وحل بيننا وبين أهله، واقبض عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم، حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك ولا نستعين بنعمتك إلا على ما تحب يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك، وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم، يا وتر يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطالبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وهب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تسون به وجوهنا عن التعرض لأحد من خلقك، واجعل لنا اللهم إليه طريقا سهلا من غير تعب ولا نصب ولا منة ولا تبعة، وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعند من كان، وحل بيننا وبين أهله واقبض عنا أيديهم
واصرف عنا قلوبهم حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك، ولا نستعين بنعمتك إلا على ما تحب يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد خير الخلائق وأفضل البشر وشفيع الأمم يوم الحشر والنشر، وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك، وصل على محمد وعلى آل محمد وبارك وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وصل على كل الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك وفضلك وبكرمك يا أكرم الأكرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا قديم يا دائم يا حي يا قيوم، يا وتر يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الخائفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الطالبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد التائبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العابدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحامدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الصالحين.